انا بنتي انا لقيتي عندها واحد ولا يسلم عليها واحد، ها تليفون، ها سول في رقمك انت هو اللي كاين، ها عندها واحد تمشي معاه في الخدمة في الشركة دابا 3 سنين وما معاشرين، راه ديما هو وياه في البحر وياه في كذا، هو معاها. تيقول لي الدري انت ما كي ساكته الصراحة، هو بغى يتزوج بها دبر راسو. لا لا، قولي للدري جوج بنات خدامين في شركة وحده، ما نقولش سميت الشركة باش ما تعرفوهم شي، خدامين في شركة وحده وساكنين في واحد المدينة ما فيهاش البحر، ولكن قريبه لهم واحد المدينة فيها البحر، قريبه تيمشيو لها تقريبا واحد 80 كيلومتر. هما لهاد المدينة لابد ما تيمشيو لا بغاو البحر تيمشيو لهاد المدينة، بحال غنقولوا مثلا خميسات تيجيو المهدية. هاد البنات كانوا صحابات، وصحابات بالمعقول، des amies كيما نقولوا، ماشي des camarades، des amies، صحابات بالمعقول. مده هما صاحبات كانوا تيقراو، ولما خرجوا من المدرسة خرجوا بجوج، دخلوا الخدمة، دخلوا واحد الشركة بجوج، بقاو صحابات. مشاو لواحد النهار للبحر، مشاو للبحر بجوج وجالسين في البحر. جا واحد الولد حداهم قال لهم الله يرحم والديكم واش يمكن نحط حوايجي حداكم، لان تنمشي نعوم وانا ما معايا حد غير بوحدي، ونحط حداكم حوايجي. قال لهم حطوهم، هما عندهم المظل، عندهم كاريين المظل وكاريين جوج كراسة ما تيقولوا جالسين. جا حط حداهم حويجات ومشات هو تيعوم، تيجي وتيجلس حداهم عاوتاني من جديد. تيدوز شي واحد تيبيع داك la glace، تيقول لهم تاخذوا la glace؟ لا لا ولا خذوا، راه عطينا la glace. السيد خدام عنده شغلو ازري عازب، دخل معاهم في الهضرة، عرفهم على حياته وعرفهم داكشي. تيقول لهم بان تنقلب على شي بنت الناس نتزوج بها. هذوك البنات بجوج صحابات بجوجهم تيقول لها رايو، تيهضروا معاها وكذا وكذا، ولا تيهضر مع وحده فيهم وتيقول لها غنسميوها لطيفة، نسميوها لطيفة. قال لها ودي انت مجوجه؟ قالت لي لا. مخطوبه؟ لا. قال لها يمكن نقدر نتفاهموا. قالت لي دابا انت تهضرنا على هذه، تا واش بغيتي تخطبني انايا وخصك تعرفني وتعرفني كذا، وبغيتي تتزوج بيا وبغيتي كذا. بقاو تيضحكوا بعضياتهم ودوزوا ذاك النهار. وفي الاخر مرة تيوقف تيمشي للبحر، مرة تينوض هما تينوضوا يعوموا، تيتعزل معاهم، تيبقى يهضر مع ديك البنت اللي هي لطيفة، اللي هو اللي سميناها لطيفة، اللي هو غرضه فيها وعجباته. الاخرى تيتدخل على الخط، تيتدخلوا بعضياتهم وكذا. في الاخر قال لي اعطيني التليفون. قالت لي ودي انا ما نقدرش نعطيك التليفون، ما نقدرش نعطيك التليفون، ان الدار شوية واعرين والتليفون تاخذوا خويا بعض المرات تيبقى يخدم به، تاخذوا اختي تاخذوا تبقى تلعب به وكذا كذا. هنا التليفون عندي واحد التليفون اللي هو ماشي ديما في يديا، ها هو انا ما جايباش معايا دابا، خليته في الدار. وقال لي خصني نبقى نهضر معاك. قالت لي خذ التليفون ديال صاحبتي، ديك صاحبتي قالت لي نعطيك التليفون، صاحبتي عطاتو التليفون، عطاتو التليفون باش يبقى يتصل بهم. فرقوا على هذا الحد، مشاو في حالاتهم. هو بقى تيتصل بديك السيدة تيقول لها قولي لفلانه باش تدوز باش نهضر معاها، تتقول لي واخا انا نقولها لها، المهم انت ميقات 4 عيط علينا. تتقول لها صاحبتها 4 هي خدامه هي وياها، تدوز عليها التليفون، تدوز لها كذا كذا، ولا تقول لها اختي عافاك عطيني الرقم ديالك، تتقول لها لا انا ما عطيتش الرقم ديالي، تعرفي دارنا وتعرفي انا هذا وانا عمري ما تعرفت. الاخرى لا، الاخرى عندها تجربه فهي تتعرف مع واحد اخر وكذا، ما كتبش الله الزواج وهذه وهذه. الاخرى ما عندهاش تجربه، باقا تتخاف، خايفة من التليفون، خايفة من الاتصال به، ديما تتصل به. هو ولا تيهضر مع هذيك اللي هي لطيفة، ولا وبعض المرات تيهضر مع الاخرى، تيسول على لطيفة، تقول لها شوف انا بغيت ناخذها دابا، انا بغيت نجيب والديا. الاخرى تقول لي ايه الا بغيتي تجيبهم جيبهم، وجيب هذا وجيب كذا وجيب عائلتك ولا تعرف القانون، ديروا بعدا الخطبة وديروا غادي. تترد عليها الخبار، تقول لها كي اتصلي به صحابات وكا غدا الامور، تتساعدها فيه. ولكن شي لقاء مباشر مع ديك لطيفة ما كانش عنده لقاء مباشر معها، وكان تيهضر مع الاخرى اكثر ما تيهضر مع لطيفة. الاخرى هضرت مع امها وداك الشيء، وداكرت معها، قالت لي راه واحد الولد وهذا بغى ياخذ لطيفة، وتيهضر معايا بالتليفون وتيقول ودابا راح اتفق معها، وقال لها قالت لي راه بغى يجي عندنا، بغى يجي عندنا زعما باش يهضر معنا، عاد حنا نهضروا مع العائلة ديال هذا، لان مسكين عنده غير مو وداك الشيء ومو كبيرة. قال لي راه غنجي عندكم ونجي عند امك تهضر معها باش تهضروا لي مع عائلة لطيفة. وديك الساعة قالت لي واخا جيبيه، ولكن اتفقوا عليه، اتفقوا عليه. جا عندهم السيد واحد النهار هاز ميكا في يدو، هاز واحد الحلوة، السلام عليكم السلام، دار كرافات مخطاق بحال هادي، داير هكا زعما مبضض. هو يدخل عندهم، البنت هضرات مع امها، امها هضرات معها، اتفقوا عليه. هو يجلس، قالت لي امو والدريه بنت عجباتك؟ قال لها وعجبتني، راه هي صاحبه بنتك، وهما زعما داخلين سوق راسهم، لقيتهم في البحر بوحدهم، وزعما ظريفين، وخديت عليهم معلومات مزيانه، وخدام الشركة وحده، تيخرجوا بجوج وبجوج، وتبعتهم شحال من مرة غادي بجوج غادي جايين بجوج، ما معاهم حتى شي. قالت لي لا وليدي حنا بغينا نقولوا لكم، انا اعتبرني كي امك، حنا بغينا نقولوا لك وليدي البنت واش عرفتيها مزيان؟ قال له انا حسب ما. قالت لي هذه الحرامية يعني ما بغاش تقول لك هذه بنتي، هذيك الاخر تخرج بوحدها وتجيب بوحدها، ولا كانت تمشي للبحر بوحدها ديما، تتسافر وتمشي بوحدها للبحر. انا بنتي راه ما تمشيش بوحدها للبحر. شتي ذاك النهار فاش كانوا معاك لقيتهم في البحر، انا كنت معاهم ولا ما بغيتش نبان لك. انا فين جالسة؟ تما جالسة درت مضل. انا بنتي ما تبغي تمشي للبحر، واخا بغيت نمشي معاها هي ولا مع غيرها، تنقول نمشي معاك. تقول لي لا امي البنات غيبقاو يضحكوا عليا، تقول لي امك مزيراك امك تابعك، تنقول لها نبعد منك ونحضيك. وذاك النهار مشيت معاهم وحاضيهم. راه فاش جيتي وحطيتي حداهم الحوايج، حطيتي الحوايج ولا لا؟ حطيت الحوايج. شريتو لهم la glace، la glace ياك شريتي لهم la glace. وداز واحد عاوتاني شنو شريتو؟ قال لك beignet، ياك شريتو beignet. شوف فيك. وراه من ركبوا في الطاكسي، وركبت معاهم في الطاكسي، انا ركبت اللور، انا تابعه بنتي انا ما نتفرقش معاها. شتي بنتي فيما تخرج نتبعها هكا على عينيا. الخدمة دابا الخدمة على رقبتي دايرة دري تنكريه، تنقول تبعها وليدي ما تمشي وتبعها من تجي. وراه هو اللي قال لي انتم تتبعهم. وسولت بنتك شكون هذاك اللي تيتبعكم؟ شكون؟ قالت لي امي راه بغا ياخذ لطيفة. اما لطيفة وليدي هذيك راها حره، انا نقول لك مهنة، انا ماشي غدا ولا بعد غدا وندي ذنوبك وتقول هذيك المراة هي سبابي. وانا حاجة ولدي، انا الوقت راه ما نطيحوش. ها بنتي تقول لك الفجر كنتي تعيش معايا هنا، الفجر نفيق تقول لي امي ولادي ولا امي تتنوضي بكري يا امي على الفجر، الفجر راك غير هكاك وكذا، تقول خليوني الفجر ما نطيحوش. اش غندير وليدي؟ غندير واش بلاه ديك البنت وليدي ما صالحاش لك والله اعلم. هاي غتمشي مع وحده في الخدمة، عندها واحد تمشي معاه في الخدمة في الشركة، شحال هو معاها. تيقول لي الدري انت ما كي ساكته. قلت لها بنتها انا ما بغيتش نقول ليها امي الصراحة، وبغيت يتزوج بها دبر راسو. لا قولي للدري. دابا شركنا مع الطعام، الدري شركنا مع الطعام وجا عندنا محلنا، ومرحبا بك وليدي انت ضيف الله مرحبا بك. ولكن نقول لك الحقيقة، هي عندها واحد عندها في الشركة، وانا بنتي انا لقيتي عندها واحد ولا يسلم عليها واحد. ها تليفون، ها سول في رقمك انت هو اللي كاين. ها كاين هات كل قلب، كاين بنت عمتها، كاينه حسنه مرت خوها، كاينه هكا. هادشي اللي كاين، الشيء الاخر ما كاينش. ولكن هذا كان معاها، الا تفارق معاها وليدي الله اعلم. قالت لها لا امي باقي ما تفارقش معاها، وما كيما تقوليهاش لي ساكته. وانا ما بغيتش نقول ليه، المهم باقي معاها خويا، باقي معاها، تتبغيه وتيبغيها. هي ما بغاتش تقولها لك حيت الاخر ما باغيش يتزوج بها، باغي يتفلى. انت الا بغيتي تمشي معاها، بغيتي تتزوج بها تزوج بها، من الاخر باغي يتفلى، ما عاقت به. راه تقريبا راه من دابا 3 سنين هما معاشرين، راه ديما هو وياه في البحر وهو وياه في كذا. ويلي قال لها واحد عائلتهم، قالت لها وليدي عائلتهم خايبين، واحد خوها داخل خارج الحبس صفار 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 صفار. يا رب ما قلنا على وليداتنا، ما قلنا على وليداتنا، يا ربي ما خديتها من لساني. صفار وعمرو لك الدري. امها عارفاها مع هذاك، وهضرات معها قالت لها بغيتي بنتي حقا نتزوج بها وكذا وكذا وكذا. تيقول لها صافي دابا نتزوج بها. امها انا نمشي عند تقول لي تزوج بنتي حرام، وانا بنتي هاي ها بنتي. سول الناس انت اش غدير؟ الدرب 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 يقول لك على بنتي، الدرب يقول لك عليها. ها فهمت؟ وبقى تيشوف وقال لها لا كان بحال هكا زعما الله يرحم والديكم وكذا وبارك الله فيكم على هادشي اللي قلتوا لي، وانا بحال ولدكم، وانا راه غامي اللي عندي، وانا هو مسكين داكشي اللي كاين. وقال لها وانا الصراحة انا بغيتي تعطيني بنتك نتزوج بها. قالت له ودي بغيتيها بالقانون. لا وليدي بالقانون. ثاني انت مع هذيك وجيتي على ود هذيك، دبر راسك مع هذيك. اما بنتي الا بغيتيها انا بالقانون، ما تخرج معاك ما تدرج معاك، جيب ميمتك وخطب وميمتك تولي ميمتي وتجلس معانا في محلنا، وبنتي ديها تمشي انا وياها نجمع ليها محلها، تقاد ليها، تصبن ليها، تغسل ليها، ونجيو في حالنا حتى يكتب الله الزواج. ما وليدي باش كذا كذا، وانا دابا هذاك البحر وداك الشيء غنمنعو على بنتي، صافي غنمنعو عليها، تخرج الشركة لهنا. بغيت تخليها خدامه خدامه، بغيت تجلسها جلسها، بغيتي يا خويا ديك البنت سير تبعها الله يعاونك. قال لها لا انا بغيت بنتك، بغيت هادي. قالت له بغيتي هادي يا ولدي ما كاين حتى مشكل. سير. اخر السيد بن تمام شاف حالته، ويا تشدو البنت بالتليفون، واحد النهار ضربها، واحد النهار ما بغيتش نقول لك، واحد النهار خرج ضربها. شتي نهار كنتي في البحر، راه كان في البحر حتى هو، وتخبينا عليه، هو كان في الجهة اللي من لهيه. ولكن انا خفت امي تلقانا جالسين فيها ما تجلسيش معانا، وراه شتي كان كيهرب انا منك، والتليفون راه كان عندها، بغاش تعطيه لك، ولا باش تعطيك التليفون حيت الاخر خافو يعيق به حيت تيقلب.